تشيهان وعالية خارج القصر. بس هل دي لحظة هروب ولا بداية لحرب جديدة؟ هل تشيهان هياخد القرار الصعب ويسيب القصر بكل ما فيه؟ ولا لسه في حاجة ربطها جوه؟ وفجأة يظهر شخص جديد، مش أي شخص، ده دخوله لوحده هيقلب كل الأحداث، هيكشف أسرار وهيفتح جراح كانت مدفونة، وكل الشخصيات هتبدأ تتحرك بشكل مختلف. أما عالية دي مش من النوع اللي بيخسر، بالعكس قررت تواجه بكل قوتها. والسؤال اللي بيطرح نفسه، تشيهان هيعمل إيه بعد كلامها؟ هل هيقف في صفها ضد صداقته مينا ولا هيسيبها لوحدها في المعركة؟ وفي وسط كل ده شاهين بيتجوز نارا، بس ليه التوقيت ده؟ هل ده حب ولا خطة جديدة في لعبة أكبر؟ ومع تصاعد الأحداث بدأت تطلع حملات تطالب بإيقاف المسلسل. ليه؟ مين اللي ورا الحملة دي؟ مش كده وبس، تسريبات بتأكد إن في شخصية هتنسحب من القصة. الصراعات بدأت تطلع على السطح والمواجهات خلاص قربت، بس في حاجة واحدة لسه ما حصلتش، اللي كلنا مستنيينه من أول حلقة. بس للأسف الأحداث ماشية عكس كل توقعاتنا، لكن اللي جاي أقوى بكتير، فخليكم معايا لحد آخر الفيديو علشان كل لحظة فيها مفاجأة. قبل ما نبدأ عندكم دقيقة، لو لسه مش مشتركين في القناة يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. الفيديو النهاردة مليان أحداث مش هتصدقوها، أسرار هتتكشف وتطورات هتخليكم في حالة صدمة. واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. للأسف نسبة المشاهدة للحلقة انخفضت بشكل واضح وصادم، رغم إن الحلقة كانت حلوة وفيها شغل حلو. بس الصدمة الكبيرة كانت إن الأحداث ماشية بعكس توقعاتنا تماماً. كلنا كنا مستنيين لحظة واحدة، الاعتراف بالحب بين تشيهان وعالية، لكن بدل ده نتفاجئ بظهور مينا وطفلها، ونلاقي الكاتبة تركيزها لشخصية مش أساسية للجمهور، وسايبة الأبطال اللي الناس كلها مستنياهم. الفانز حرفياً غضبان، وكتير شايفين إن الكاتبة تستاهل فعلاً نزول الريت، لأنها روجت للحلقة بإعلانات قوية وقالت إنه هيكون فيها اعتراف بالحب. بس اللي حصل كان العكس تماماً. الناس زهقت من مينا اللي بقت بتظهر في كل مشهد للأبطال، وزهقت أكتر من المماطلة اللي بتحصل في علاقة تشيهان وعالية، وكأن الكاتبة شايفة إنه لو حصل اعتراف خلاص القصة هتنتهي. وده في رأيي مش بس غلطة، ده فقر في التفكير والإبداع. وكمان يظهر هاشتاج مقاطعة المسلسل بقى ترند رقم 1 في تركيا. عارفين ليه؟ لأن كوكاكولا كانت من الرعاة الرئيسيين للحلقة، وده بالنسبة للجمهور شيء مرفوض تماماً. إزاي مسلسل ناجح زي ده يرضى يكون واجهة لشركة بيتقطعها ملايين في العالم؟ فهل صناع العمل هيحترموا رد الفعل ولا هنكمل في نفس الدوامة؟ والمفاجآت لسه مخلصتش، تسريبات مؤكدة نزلت وهتقلب الموازين. أول تسريب معانا، الصحفية بيرسين أعلنت رسمياً إن مسلسل المدينة البعيدة هينتهي في الحلقة 28، ونهايته هتكون صدمة وقوية جداً لدرجة إنها هتكون حديث الجمهور لفترة طويلة. تاني تسريب، شخصية أوزكان هتغادر المسلسل في الحلقة الجاية، يعني في وداع مؤثر، ويمكن رحيله يفتح باب لظهور شخصيات أقوى وأحداث أعمق. وتالت وأقوى تسريب، انضمام شخصية جديدة رئيسية هتكون محورية في الأحداث وهتكمل معانا في الجزء الثاني كمان. بس يا ترى مين؟ أنا شخصياً شايفة إن كل الإشارات بتقول إنه والد عالية، خصوصاً بعد ما ظهرت صور لفكرية من موقع التصوير، وفي كمان فلاش باك بيرجع للأحداث القديمة واللي حصل معها زمان. وتوقعي إن والد عالية هيكون واحد من كبار رجال ماردين، وده هيقلب كل حاجة رأساً على عقب. خليكم معايا لآخر لحظة علشان نعرف هل فعلاً تشيهان وعالية هيسيبوا القصر ولا في قرار مفاجئ هيقلب مصيرهم ويغير كل حاجة. أما عن عالية، فعالية مستحيل تقبل بالهزيمة. ليه؟ لأنها مش هتسمح لنفسها تنهزم قدام صداقات ومينا وتسيب ليهم الساحة كده، خصوصاً إن سلامتها وسلامة ابنها مرتبطين بوجودها جوه القصر ده. ثانياً، عالية كانت وعدت تشيهان إنها لو شافته بيقع هتكون هي اللي تشيله وتقف جنبه. صحيح هو غلط، بس كان صعب جداً تسيبه فريسة سهلة لصداقته مينا، وهو أصلاً تايه ومش قادر ياخد موقف قبل ما يعرف رد فعلها هي الأول. ثالثاً، حبها الواضح جداً لتشيهان هو اللي هيخليه ياخد خطوة جريئة المرة دي، خصوصاً بعد الموقف ده، لأنها هتبدأ تبعد عنه وهي لسه قريبة.
وده هيخليه يتحرك. بس المرة دي بدافع غريزة الحب، مش الحسابات ولا ساعتها كل العقبات اللي كانت منعاه يقرب منها، وأهمهم إنها كانت زوجة أخوه، هتتحول لحاجة ولا كأنها موجودة أصلاً. ابتعاد عالية هيكون بمثابة الإنذار الأخير لتشيهان. هيحس لأول مرة إنها فعلاً ممكن تختفي من حياته بعد ما كانت خلاص هتكون ليه، وكان على وشك يعترف بحبه، لكن الوقت فات. الحلقة الجاية هتكون مليانة مفاجآت. أول حاجة هنودع شخصية أوزكان زي ما التسريبات قالت، هو هيغادر المسلسل قريب، بس في نفس الوقت هتشوفوا بداية قصة حب جديدة بين نارا وشاهين، ودخولهم مرحلة جديدة ومهمة في حياتهم، وهيقرروا يكملوا حياتهم مع بعض بالزواج بعيد تماماً عن الصراعات والمشاكل اللي حوالينهم. والحلو في الموضوع إن القرار ده هيكون بموافقة ودعم من شيهان وعالية، حتى لو صداقات رفضت الموضوع، لكن المرة دي شيهان هيساندهم ويساعد في إتمام الزواج، عشان ببساطة سعادة أخته نارا هي اللي تهمه. كمان صداقات شايفة نفسها انتصرت على عالية، وبتعتقد إنها اللي متحكمة في القصر، ومن يبقى ومين يغادر هو قرارها هي. لكن رد فعل عالية غير كل اللعبة، لأن صداقات كانت فاكرة إن عالية هتقبل بالهزيمة، لكن عالية قالت بكل قوة: أنا زوجة الأغا ومكاني دايماً معاه في القصر. الكلام ده كان مش بس تحدي، ده إعلان واضح إنها مش هتستسلم ولا تقبل الهزيمة قدام صداقات. صداقات من ناحيتها هتستغل وجود مينا وحملها بابن قائد العشيرة عشان تقوي نفوذها وتثبت إنها المتحكمة الحقيقية في القصر. وفي الوقت اللي الكل بيبدأ يتحرك ناحية القصر، القرار اللي عالية هتاخده هيقودها لمفترق طرق جديد، واختيارها مش هيغير مصيرها بس، ده هيغير مصير الكل حواليها. وننتقل دلوقتي لأهم بارت في الحلقة الجاية، شيهان. بعد ما عرف حقيقة صداقات بالكامل، شيهان كالعادة هيكسر كل التوقعات وهيقف بكل قوته في صف عالية ضد صداقات مينا، بس المرة دي مش وقفة عادية، المرة دي بدافع الحب. شيهان هيشوف إن عالية ملهاش غيره في الحياة، وإنه لازم يحميها حتى لو ضد عيلته، حتى لو ضد الكل. وخلونا نفتكر مع بعض، شيهان قبل كده قالها صراحة: لو صداقات فكرت تؤذي عالية هسيب لها القصر وهاخد دينيز وعالية ونمشي. والمرة دي هو فعلا بيفكر في القرار ده، هيقرر يسيب القصر بالكامل، يسيبه لصداقات ومينا، وياخد عالية ودينيز ويبدأوا من جديد. قرار جريء، لكنه هيكون القرار الصح، خصوصاً بعد ما شفنا إعلان الحلقة، ظهور ديكورات جديدة وغرفة مختلفة عن غرف القصر. ناس كتير قالت ده منزل جديد، بس الحقيقة إنها غرفة دينيز داخل القصر، والإضاءة المختلفة كانت بس لإثارة الجدل. تفتكروا إيه هيكون رد فعل صداقات لما تكتشف إن شيهان ممكن يسيب لها القصر بالكامل؟ أيوة، أنا شايفة إن شيهان ممكن ياخد القرار الجريء ده وياخد عالية ودينيز ويبدأوا من جديد بعيد عن كل الصراعات دي. الصدمة الكبرى إن شيهان يضحي بكل شيء، اسمه، مكانته، القصر، عيلته، علشان عالية ودينيز. وده هيكون أقوى صفعة لصداقته مينا، وأكبر رد اعتبار لعالية اللي اتحملت كتير وسكتت. ولو التوقع ده حصل، هيكون قهر المينا اللي كانت فاكرة إن بالحمل تقدر تكسب شيهان. لكن دلوقتي السؤال الكبير، هل فعلاً عالية وشيهان ودينيز هيبدأوا من أول وجديد؟ ولا في مفاجأة تانية مستنياهم؟ قولولي في الكومنتات، تتوقعوا شيهان فعلاً ياخد القرار ده؟ مستنياكم تقولولي رأيكم، ومتنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد أول بأول. سلام.